هل تعلم أن النملة إذا عطست تفقد الوعي، وأن الأسد يخاف من زوجته، وأن الذئب لا يتزوج إذا ماتت زوجته، وأن دم الأخطبوط لونه أزرق، وأن الجمل خلق من الشيطان، وأن الكنجر لا يشرب الماء، وأن الديك يرى الملائكة، وأن الذئب لا يأكل الجيفة، وأن السلحفاة أطول الكائنات عمرا، وأن القط لا يشبع أبدا، وأن الحلزون ينام 3 سنوات، وأن الفيل يحك أذنه بيده، وأن الثعلب يخون أصدقاءه، وأن الحوت الأزرق أكبر حيوان على وجه الأرض، وأن السمك ينام وعيناه مفتوحتان، وأن سمك القرش لا يتوقف عن الحركة، وأن للفراشة 100 عين، وأن طائر الفلامنجو يتناول طعامه ورأسه مقلوب، وأن القط يمتلك 40 سنا، وأن ذكر حيوان الكوالا له عضوان ذكريان،